السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما كتشوفوا دابا حنا مرونين، هانتوما كما كتشوفوا جينا ضياف عزاز ان شاء الله غدا. دابا نصور معكم كاسكروت ان شاء الله. الحياة البسيطة غتهضر معكم، راه ما لابساش بيجامه طويلة، غير غتسمعوا صوتها. فكنوجدوا كاسكروت كما كتشوفوا هنايا الملوي. السلام عليكم المشاهدين العزاز الغاليين، لاباس عليكم؟ كي درتوا؟ صحيحه مزيانين هانيين؟ نتمناوكم تكونوا على خير وبخير ومرحبا بكم 100,000 مرحبا. ديروا معنا كاسكروت، احنا كنوجدوا كاسكروت ان شاء الله، ومرحبا بكم عندنا وتبارك الله عليكم العزاز، الله يكبر بكم وشكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساوناش من ديك التعاليق ديالكم الزوينة وديك الكومونتيرات وواحد ال like، الله يجازيكم بخير، الله يجعل سيد ربي يحفظكم وشكرا لكم بزاف. امين يا ربي. كما كتشوفوا هذا ملوي غير شريناه من الزنقة، ان شاء الله الوقت العزاز ان شاء الله باذن الله غدا الا لقيت الوقت غدا ان شاء الله غادي نشارك معكم ملويات نعجنهم بيديا ونشاركهم معكم ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا هنا عندنا هي التقديه اللي تقدينا، لان باقيين كنقادو ونوجدو. هانتوما كما كتشوفوا هنا المؤمنات مغسولين. جات بنت امتي مسكينه ساهيه، الله يسهل عليها ويخلي لها صحتها يا ربي ويشافيها ويطول عمرها ويفرحها بنيتها يا ربي ويحقق لها ما كتمنى. وقفات معاها كضحك لاله سميرة راه غتشوف، يخليك ما عز عليك. هي والام ديالها مسكينه وعاونونا بزاف والله القسم. دابا كما كتشوفوا نتوما راه كلشي باقي شي مفروض في الارض، شي درنا هنايا واحد الكويس ديال اتاي وقهوة كما كتشوفوا. هنايا عندنا واحد الكيكه هنايا، هي راه دايرين لها السلوفان درناها كتبرد، à part هذيك الكيكه الاخرى اللي شفتو. شديتك امي. وهذه هنا عندنا l'haricot، هي رديناها كطيب تسلق باش نديرو شليضه. هنا عندنا الدنجال والفلفله مشويين باش نديرو التكتوكه. ايوا هي راه ديال كاسكروت ودخلت فيه هادشي هذا. هنايا عندنا كما كتشوفوا الدجاج مغسول، ديري له الحامض والسودانيه والملحه وهذا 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 موسخين هنا خصهم يتغسلوا. هذه البربه مسلوقة ولا عاد غتسلق؟ هذا كما كتشوفوا راه واحد الفيديو شاركته معكم قديم ديال الحامض مصير، تبارك الله. دابا راه عندي الحامض واجد، راه كنستعملو كما كتشوفوا. هذا راه ماشي خاسرة، ما عنديش كندير نجبدها، هذيك راه هي ديك الجلدة اللي كدير من الفوق. هانتوما كما كتشوفوا كيبقى مزيان يولي معسل. ها نتوما ها هي لاله سميرة راه هي امي تما. شوفي المهم هانتوما معنا نحطوا الطبيله وحنا معكم، ما تخافيش ما شدكش ما غنشدكش ما تخافيش. ايوا هذا هو الكاسكروت ديالنا، كاسكروت وعشا مع الاذان ديال العشاء كنديروا كاسكروت كما كتشوفوا. ها انتم هذه الطبيله ديالنا، معنا خالتي لطيفة ولا لا سميرة ولا لا ندى حتى هي والسي يحيى ولا لا امي ولا لا انا. هذا حقي ديال الغداء والله البنات ما دقتو خلاوني مساكن حقي. ها انتم انا عاد غناكل كلشي. ايوا امي، ايوا لاله امي، ايوا سمحتي كاد النهار امي انتي. ايوا واش غنديروا امي؟ الله ايوا الله امي، الضياف عزازين اللي جايين ما عندنا ما نديرو. الله يا ربي الركابي ويلي ويلي مشاو الركابي. لاله خديجة والسي عبد الرحمن ولاله ايه، هاد الضياف جايين. ها انتم ها انتم هاد الضياف جايين. ها انتم ها هي لاله خديجة، نوريكم لاله خديجة، ها هي توحشاتكم. ها هي سوري اسماء كثروا ديالي ديالك. ايوا ها انتم ها هما تجمعوا الناس العزاز. بنتي بنتك آية صافي. ماما راه هي مونيا، تهلاو ليا في آية، تهلاو ماما راه هي مونيا، تهلاو لي فيها. مال بنتي؟ لا كبي كبي امي كبي، فرحي بالضياف مساكن جبناهم لتمارا وخليناهم بالجوع. بسم الله بسم الله بسم الله. وحطات امي كل كاس من الشرق والغرب. كاين الفنجان د القهوة امي؟ ما شفت انا لا فنجان د القهوة ولا سجيبي لي معلقه صغار بعدا. دابا امي ماشي دارها ما عارفاش القنات فين كاينين، اللي لقات قدامها حطاتها. اللي قلبت لك ولقيت كل كاس من جهة. شكون القهوة انت؟ انا نعمر لك دغيا دغيا. لا ما كاينش حليب بوحدو، غنديرو حنا القهوة ونجيب معالق. عيب لا ما كاينش حليب بارد قلت لك. كاين عبد الرحمن بارد سخون واقيلا. لا بارد. هذاك راه الزين. هاد الزين ديال خالته. دير bye bye، سلم على المشاهدين، قول لهم السلام عليكم مشاهدين، قول لهم السلام عليكم مشاهدين. نسيتك العزيزه، نسيتك على هذا. نديرو معاهم بالشفاء ان شاء الله مساكن، الله يشافيهم ويعافيهم يا ربي. ولا لا نادى الزين ما بغاش تبان كاع، حتى رجيلاتها ما بغاش تبينو. بسم الله. زيدي على لا، مشات لي سميه، قلت لها لا ايه نوضي نوضي لالا ايه نوضي الزين. يا اختي على الكبه يا اختي. ايه يا اختي. الكاس بالرزه، شكون اللي بغى النعناع نحيد له النعناع من الجرده؟ ما خصنا نعناع غير حنا. اللي تيكبر باش ندير. مرحبا، بغيتي الشيبة راه هي مازال ما شدات، مازال ما كبرات. دايرة الكرافس ودايره النعناع ودايره الشيبة، راني حادقه. النعناع خالتي نعطيك شوية. قالت لي واحد خيخيشه. كتكون خضرة دايرة بحال شنو ندير؟ نوضي هنا باش تجلسي تاكلي مشان. لا خلي البنات يدوزو، دوزو البنات، البنات ها البنات دوزو حدا امك ليا، دوزو دوزي، ما غنشدكمش غير دوزو، والله ما شداكم. سير من تحت هذا. دوز تاكلي، لا ما فيهاش الحاجة، كتاكلي السقاطه. راني عرفتك دابا انت. غير خليه هو غيجلس تما، انا غادي نحولو لهنا. خلي كلشي ياكل. لا بلاتي، غير خليه بلاتي تنشوفوا هاد الغنان ديالو. يلا عطي اتاي، لا كيعجبني تعطي. كيبقى يدير عويناتو هكا كيهددو. شكون اللي باغي اتاي؟ قال لك حق التالي مشروك ولا متروك؟ ولا متروك. اما كلشي ياكل منه ولا ما ياكل حتى واحد. الا عارف. نعطي لولدي، انا نعطي لولدي. ماشي لا اري. نسينا الطبيصلات. هيا جيبي لنا الطبيصلات يا بنتي، هيا نوضي للكوزينه، اللي بغى شي حاجة يحطها باش ما يحطوش قدامه. دابا ديري له شي. شوفي حلي البلاكار اللي en face معاك نيشان جيت الحيط. ما ديروش ديروش مال. القرية انا ماشي جبتها امي. ها قرية ما انا عندي. نشرب عافاك ريالي. نادى. الله يا ربي العزيز. المهم المشاهدين، الفيديو ديالنا بغينا نتيجة لا سير. نهضروا معكم شوية ونتعاودوا معكم على طبيعتنا. شوف اش كتكون الجماعة كي كتكون الفيديو شحال زوين، ماشي بحال بوحدك. ما شي باش كنكون نصور بوحدي سميرة قسم بالله ما كتجي شي الفيديو ديال السد اللي حتى والله العظيم الا كنخرج الهضرة بزز، ما عارفه لا ما نقول ولا ما ندير، ولا كتجيني ثقيلة. لطيفة انت اختي نجيب لك زويته. الله يعطيك الصحة. الحمد لله. وصلي بنتي هضري واحد الهضرة اختي، شدوا النوبة ديالنا. كلشي فيه العطش. كنتي بغيتي تشربي عاوتاني بغات. عشان بغيت انا. ايوا صافي دابا انا نولي قراب عندكم. ديري لهم 5 دراهم الكاس. مشاهدين غنقول لكم سلامه، إيه دابا نكمل معكم شي لقطة. ما بغاوش ياكلوا راه حشموا الكاميرا مهزوزة. يلا بسلامه عليكم، ماشي بسلامه ثاني حتى نكمل الفيديو. يلا بسلامه في هذه اللقطة هذه.